ما عندكمش هاد العوايد في منطقتكم ما يعنيش انهم ما كانش في الجزائر. الجزائر راهي قارة، بلد كبيرة جدا، معناتها اذا كانت عندك عادة في مدينتك وانت ساكنة في جنوب الجزائر وانايا ساكنة في العاصمة، اكيد ما رانيش رايحة نعرفها. وعلى هكا ضروري جدا انه نتجنب نستعمل الجمع ونتاكد من المعلومات اللي نحطهم على بلادي الجزائر. مثلا الحنة في الوسط الجزائري معروفة انه حنا نديرو دويرة، ولكن الحنة في غرداية يغطوا اصبعتيهم حتى لهنا. اما الحنة في الجنوب الجزائري فهي عبارة عن نقوش، وكذلك مناطق من الأمازيغ يستعملوا الحنة في الجزائر على شكل رموز أمازيغية. وعلى هكا مثلا ما نقدروش نقولوا بلي الحنة الجزائرية هي هذه فقط، ولذلك.